اقول لك هاي صيدلية؟ اوف، هاي السوالف، يلا اعطيني علاج. اريد كريم مانع حمل، دهين. كريم مانع حمل وين؟ يستخدم هذا انت ماكو كريم. موجود، ذاك اليوم اخذ ثاني. متوكل بالله، روح، تعال تفضل انت الثاني. اريد بخاخ. اتمنى ما شو العين قلبي، شنو البخاخ اللي تردي؟ بخاخ اخذته قبل شهرين من عندك، هيك يصير. بيه شنو اسمه؟ شنو اسمه هذا البخاخ؟ ما ادري، هيك يصير شكله، ما ادري هيك، والله ما ادري. الله لا يوفقكم، هذا الدكتور، روح تخيلي ورسمي وتعالي لي. كيش؟ اقول لك دكتور، انا ممشق. والله الحمد لله، اخي ايش فيك؟ انا خلاص سهل. اي والله، اذان المشق. بس راح انطيك عصارة تخليها على المكان اللي ممشق وتصير كله زين. لا دكتور، انا ما اريد عصارة، اريد ابره ابره. وينك وابره تصير بالمشق؟ عمي شايفين شرابك اليوم ما تخلص، يلا امشي، روح امشي. عندك شراب قحة؟ ايه، عندي شراب قرحة. بيش؟ ب2000. اعطيني ب1000. تبي ب1000؟ شلون احط لك بتشيز، احط لك بعد صغير، شلون عمي؟ روح روح. شلونك؟ انت شو تبي؟ عندك شو اسمه؟ ذاك؟ عندك؟ شنو هذا؟ شو اسمه؟ شو تقصد انت؟ شو فيك؟ هذا شو اسمه؟ شنو شو اسمه؟ قل لي. شنو قبل هسه ما عرفته؟ لا والله هذا مو شو، خل راح طعمه احسن لي.